يا هلا، اليوم جمعة 25/11، رحت السوق النهضة وكان الجو مطر، وشفنا هاي البضاعة وشفت ذني مجموعة من النحاسيات، ساعات وانتيكات بأسعار جيدة وشغلات حلوة. عندكم هاي عش العصفور، هاي على 75 وبيها مجال. هذا 550 الف، 10 هذا مقاعد. 10 مقاعد بس كلش حلو. ابو التاج، هذا شغل مضبوط درجه اولى. شوفوا لي هذا التخم، هذا بداعة، كلش حلو ومرتب. هذا سعره 900 ألف نهايته، بس كلش حلو، ذهب، تصميمه حلو، دوشمته كلش حلوة. شوفوا لي هاي الغرفة التركية، هاي كلش حلوة، سعرها 450 ألف تقريبا، 6 قطع. هاي الغرفة، هاي الصاج، هاي على 650 ألف سعرها. شوفوا لي هاي الغرفة التركية، زوج شرابي، هذا الكنتور مالتها، وهذا ميز تواليت. بيش هاي؟ بيش؟ 550. هاي 550 ألف. عندكم هاي الغرفة التركية سعرها 400 ألف، 3 قطع تقريبا.